لك بابا يا خير. شوف هذا المخبل ترس بالسطل مزروف ماي. طبعا عقله مزروف مثل السطل. اقول لك هسه هي سطله مزروفه، هو الماي خير. لك بابا يا خير. يا خير عمي يا خير. روح روح. ابو زهران من نلقانا؟ يا الله. يا الله. بكت الله هذا المخبل يعرف. اي والله ما عدنا عليه ذاك اليوم. وخر وخر عنا وخر. يلا يلا يلا. يا الله يا الله يا الله. هذا رحم الله والديك خال، رحم الله والديك. السلام عليكم. عليكم السلام. هذا عرفتكم اللي جا سوى لكم السيارة؟ منو هذا؟ هذا اكبر فيتر بالحله كان، بس خطيه الوقت دقه. يا ابو زهراء واحنا نضحك عليه ذاك اليوم. ذاك يوم عيبت عليه. نشيل بالسطل ويذب ماي. اي وتقول السطل مزروف. ابد لا تستهزئون بحد بعد. ابد ابد فهمتوا؟ ابد لا تستهزئون بحد.